تفضلي. هاي وين بسأل وين بتصير الساعة؟ ايه بتطلعي من هون direct توصل عند الجيش. الجيش بتقطع من حد الجامع، في الجامع لتحت؟ ايه لتحت البحر تبع ساعتين. وين بتصير ثانية؟ Sorry بعتذر، وين بتصير الساعة؟ الساعة؟ تحت ما على البحر. في تبع ساعتين نجمة فوق. طبعا شالوها من نجمة. زمان على الاخبار حطوها. بعد مش نجمة يعني. لا لا شالوها، مش خبر عاجل من كم يوم. ولا مزبوط، من شي يومين حطوها على MTV. وين صارت يعني؟ تحت تحت تحت. تحت؟ طيب لا عيوني. عن جد تبعي؟ والله ان شاء الله. Merci merci thank you. دائما بس اعمل درب بعالم بيقولوا لي نفس الشيء. Thank you. You're welcome. بس لمين هذا الدرب؟ لا، how about بيروت؟ هو عمالك عمالك. I don't give a fuck. I don't give a fuck. I don't give a fuck. Hi, sorry، الساعة تبع ساحة النجمة وين بتصير؟ ساعة تحت البحر. تحت بتصير؟ تطلع من هون. Okay. وجهك برمزك الساعة، تطلعي قطع الشارع. تحت صارت. لا لا برلمان وين قصدي. اليخت؟ Okay. موديل ضير حدهم وين سان لا جورج؟ لا مش هونيك الساعة. روق علي، هو وين قال لك؟ Sorry guys، بتعرفوا وين الساعة تبع ساحة من النجمة؟ هون هون والله هون. ساعة هاي. ساعة حد اليخوت، حد اليخت. ساحة النجمة هون. ساعة ساعة مش ساحة. ايه ساعة. اللي بساحة النجمة. شكلك قال لك ساحة النجمة؟ نعم. شو معنى قالوها؟ بطل بطل عن جد ما سمعت؟ I'm confused. نقلوها، سمعت حضرتك يا نقلوها. عم نقل شو يا خيي نتمشى. هو قال لك حد البحر؟ قال لي موقف، قال لي بساحة النجمة. ساعة بساحة النجمة. ساحة، أنا ماني عايشة هون، ما بعرف شي هون. بس ساعة ببروم. شو محلهم؟ بعتقد وين هذا الحد الشجرة اللي عم يصورنا؟ بضلك رايح شوي. فيك تلعب؟ Thank you. اكيد مش نقلوها ولا. عارف انه نقلوها. حملها من أنا امبارح الجمعة. ما كان معك خبر بشيء هلا هو. انا ما دخلت هو انت زلمة. مثلي. لك شيء؟ ما مكسر. مالك مالك. ليه مش ربنا؟ How about Lebanon? How about بيروت؟ How about بيروت؟ كلهم صاروا يعرفوا؟ نصهم. نصهم؟ بعد نص. How about بيروت؟